السؤال الأخير في مسابقة من سيربح المليون: ما هو الشيء الذي يطير النوم من عين التونسي؟ الاحتمالات: الناموس، البرومو، ريحة ساقيه، أم البترول؟ نجم نطلب مساعدة من صديقنا. الو الو، oui عمر، اسمعني، انا في مسابقة ولازم نجاوب على السؤال هذا. اسمع، قال لك ما هو الشيء الذي يطير النوم من عين التونسي؟ شو الشيء الذي يطير النوم من عين التونسي؟ عسلامة، جينا الصيف، جتنا السهريات، جتنا الخرجات والشيخات، وجينا معاهم النموس. الناموس في تونس حاجة أخرى، ناموس تونسي أصيل يكبش، يلعب معك بذكاء، يلعب على النفسية متاع التونسي. واحنا في تونس ونعانوا من الناموس بطريقة خاصة جدا اللي وصل بدلنا style de vie نتاعنا عادي جدا. معناها في تونس تلقى تونسي في الليل يرقد يرقى يولي. بما اني الناموسه تونسية donc اوه ما نعرفش كيفاش تدخل تحت الملحفه وتقرصك، même pas انت تنجم تتنفس، هي منين دخلت اصلا انت وياها بالفكان معناتها تطيح قدر. تي والله عندي اللي تي سايبه معنا ولا غمله واحدة ولا غمله واحدة، يا والديك خويا، يا والديك، والله الليلة واحده، الليلة بركة خويا، الليلة بركة. ربي جماعة العلوم حقوق الحيوان والدوره الشهرية، الدورة الطبيعيه، juste نحب نسالهم حاجة، شنو النفع منه اصلا الناموس؟ est-ce que احنا نجموا par exemple ننقرضوا مثلا كي ما فهمش ناموس عليه؟ تصور شو محلاها الفكرة، juste حطها في بالك الفكرة، تخيلها. مثلا الناموس تاع الدنيا الكل يتلم يولي حصان، يتلم يولي كركدن، يتلم. والله مسكين غيري، والله كل ليلة هكا جاري، كل ليلة هكا نعمل عليه طله ونجيكم بربي. Round one. Fight. والله مسكين، هي وقرصته واحدة. وبرا عاد نبدو نخترعوا في الطرق نتاع مكافحة الناموس، هذا يحرق شجرة، هذا يحرق دبش، وهذا يشعل الضوء في البيت الأخرى juste يتلف الجرة باش ما يفيقش بيه الناموسة. هذا قلت لك الناموسة تونسية، donc ما تتبعش الضوء. ولا l'application في ال smartphone اللي تخرج ultrasons بعد الناموس. المشكلة هي تبعد الناموس، mais النتيجة هي الناموس ما يخليكش ترقد، و l'application ولا كذبان. ومن بعد يفرح بك الناموس ليلة كاملة، يجي الذبان الصباح يخول عليه المشعل، يكمل يمرر لك عيشتك، حد ما يتدخل في خدمة الآخر، هذا يخدم في الليل، الآخر يخدم في النهار عادي. أنا الناموس لقيت له الحل بتاعه. والديك، براس والديك خلينا نرقد، والدم هزي اختيني، براس والديك راني صباح نخدم. وكانك انت زاد تعاني من الناموس، اعمل j'aime على ال page Facebook نتاعي، اعمل abonner لل chaîne YouTube وفرج في الفيديوهات الاخرين. Sinon اول ناموسه باش تفرح بيك اعرفها اني ما تعيدش عليك انا.